Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. Bien sûr, la montante c'est l'INAHA. وصلنا à notre objectif. بدينا ب 250 درهم. وصلنا ل 10 مليون. الناس اللي يلا دخلوا معنا جداد يمكن لكم تشوفوا لي فيديو لي زونسيان فيديو. كان عندنا ان اوبجيكتيف جويي وصلنا ليه. دابا سي الموا د اوت. كاينه لا يوروبا ليغ ولا تشامبيونز ليغ. نحاولوا نربحوا فلوس من هاد لي دو تورنوا. وبيان سور باش نكملوا نوتر سيزون او توب دو توب. بون اليوم غنعطيكم لاناليز ديال دو ماتش في لا يوروبا ليغ. بيان سور لو بروغرام ديال ميركودي كاين شاختار كونتر فولفسبورغ، كاين كوبنهاغن كونتر اسطنبول باساكشهير، كاين مان يونايتد كونتر لاس كلينز، والانتر كونتر خيطافي. انا غادي نكونسونطرا على دو ماتش، على لي دو بروميير ماتش ديال شاختار كونتر فولفسبورغ وكوبنهاغن كونتر اسطنبول باساكشهير، حيت هما اللي فيهم ان اونجو غيال. كيفاش كيفاش فيهم ان اونجو غيال؟ مان يونايتد ديجا ربحات في لالي 5-0، دونك ضمنات لا كواليفيكاسيون. الانتر كونتر خيطافي سي ان ماتش باراج، يعني ماتش اللي كيتلعب على ان سول ماتش. ديجا دازو لي ويتيام فينال. نحاولوا نبعدوا منه حيت خيطافي لو نيفو اللي بانت به في لا فان سيزون كان ناقص، ولكن لو ماتش ديال الانتر ا ايفيتي. ندوزو لي دو بروميير ماتش بانوا لي فيهم دو برونوستيك لوجيك. نعطيكم لاناليز ديالهم، جيسبر انهم يدخلوا. نمشيو نديرو مشيت اناليز فيت في. بون لو بروميير ماتش عندنا شاختار دونيتس كونتر فولسبورغ. الا جيتو تشوفوا لي فاس ا فاس، شاختار ديجا ربحو في الماتش الي ب 2-1 في فولسبورغ. دونك ديجا كان عندهم افونتاج في لو موا 3 قبل من الكورونا فيروس. يعني كانوا ديك الساعه لي زيكيب كاملين اون فورم، كاملين، يعني ما كانوش دي زيكسكيوز. بوغ هاد لو ماتش هذا شاختار دونيتس بيان سور ما خاصهاش تخسر. الا خسرت 1-0 بيان سور غتكاليفا، حيت ديجا ماركات دو بوت على الاكستيريور. ولكن فيو لو نيفو اللي بانت به فولسبورغ في البوندسليغا، و فيو لو نيفو ديال ليكيب و لي زابسونس سورتو. شوفوا لي زابسونس اللي ما كاينش بروما، ما كاينش كاماتشو، مبابي فيه التيست بوزيتيف في الكوفيد، محمدي، شاغلر، ستيفان ويليام. دونك كاين بزاف ديال لي زابسونس كوتي فولفسبورغ. جو بونس ما غاديش يتكونسونطراو بزاف على هاد لو ماتش هذا. يحاولوا يدوزوه باش ما كان ويتكونسونطراو على لو ديبي ديال لا بروشين سيزون. بوغ شاختار دونيتسك عندها ان سول ابسون اللي ما يكونش هو اسماعيلي، سينون ليكيب اللي او كومبلي. بوغ ليطا دو فورم ديال شاختار دونيتسك واعره بزاف. يعني من من الموا 3 لدابا، يعني ابخي لا ريبريز دو كوفيد ما خسروا حتى شي ماتش. ما كاين لا لو فيغ ولا او بيغ دي كا كيتعادلوا. دونك اي سون اون توب فورم. بور فولسبورغ ils ne sont pas constants. مرة يربحوا، مرة يتعادلوا، مرة يخسروا، مرة يديروا دي ماتش واعرين كونتر دي زكوند زيكيب، ومرات يخسروا مع الاخرين. دونك سي با اون ايكيب كونستونت. شفت ان بو لي ديكلاراسيون، واخا مازال ما خرجوش لي ديكلاراسيون اوفيسيال دي زونترينور، مازال ما شفتش لي موتيفاسيون لي زونترينور و لي زيكيب. المهم لافونتاج كنعطيه لشاختار دونيتسك في هاد لو ماتش هذا. نمشيو نشوفو لاكوت ديال لو دوبل شونس. ها هو. دونك بوغ هاد لو ماتش هذا شاختار دونيتسك دوبل شونس كوت 1.40. بانت لي ايبر لوجيك. اللي بغا يغامر درونو بيت حتى هو الى لوجيك كوت 1.72. دونك هادو لي بروميي شوا في لو بروميي ماتش ديالنا. دابا ندوزو لو دوزيام ماتش. لو دوزيام ماتش ديال كوبنهاغن كونتر اسطنبول باساكشهير. فوالا نمشيو لو دوزيام ماتش ديالنا. كوبنهاغن كونتر باساكشهير. بيان سور باساكشهير هما اللي داو لو شامبيون ترك، يعني هما اللي داو البطولة ديال لا تركي ب 69 بوان، ا 4 بوان دو ديفيرونس على طرابزون سبور.
يعني c'est une équipe sur papier اللي فافوريت. داني ماتش كانوا طورناو ليفيكتيف خسروا، حيت ما كان عندهم اصلا ما يديروا بلو ماتش. يعني كانوا كيفكروا لهاد لو ماتش هذا لوجيكمون ديال كوبنهاغن كانوا في اون فورم اللي ناقصه بزاف. يعني كانوا عاطينا الخسران هما الا شتو من بعد لا ريبريز ديال ابري لو كوفيد كانوا رجعوا شويه لو ريتم، ولكن من بعد طاحوا. دونك فوالا ديرني ماتش ديالهم كانوا ربحوا 2-1. ils sont classés دوزيام، ولكن ما عندهم ما يديروا بالشامبيونا حيت مشات ليهم. وهاد لو ماتش هذا كنمشيتش على لو دوبل شونس ديالهم نيت كوت ا 1.40. فوالا كتمشيش على لو دوبل شونس ديالهم لا كوت ديال 1.40، ولكن مازال جو سوي انديسي في هاد لو شوا هذا. دونك لوجيكمون لو دوبل شونس تفغي باسي، ولكن خليوني حتى لغدا نكونفيرمي معكم هاد لو شوا اون فيو ديال لي كومبوزيسيون لي تروبال دو دوز ايكيب، وعلى حساب لي ديكلاراسيون و لي موتيفاسيون اللي غادي نشوف بهم لو سوار، لي كونفيرونس دو بريس ديال لي زونترينور. دونك هاد لو شوا هذا الى لوجيك، ولكن حيدو علينا دابا. خليكم غير مع شاختار دونيتسك اور درو كود 1.40، اولا ترونوبيت ديال شاختار دونيتسك كود 1.72. بيان سور غدا غادي نحط لكم سور انستغرام لو شوا فينال ولا ان تشيكي الى بان ليا تري فيابل. بيان سور يوروبا ليغ فيها بزاف ديال لي سوربريز، دونك ردوا بالكم. ما عرفناش حنا دابا كي غادي يكونوا، ولكن اليوم طول لو مومون كاين شاختار ان اكس كوت 1.40 و درونوبيت كوت 1.72. هذا هو لو شوا بور لو مومون. ها هو جيسبر انه يدخل un maximum de like, un maximum de commentaires pour la motivation. مازال ما دخلش عندنا في انستغرام، يدخل نتوما غادي نحط له تيكي فينال غدا ان شاء الله. و بيان سور ان اوتر فيديو غتحط على لا ماتش ديال اليوروبا ليغ ديال جودي، و بيان سور لا فاموز تشامبيونز ليغ. بون كوراج فور سانو.